الدايت عليكي والتحلاية علينا. طوال ما انتي متابعتيني وصفات الدايت ما لحد وما فيها حرمان أبدا. كيك صحي مناسب لل keto ولل low carb. بصحن غميق حطيت 3 حبات من البيض مع شوية فانيليا سائلة ومغلفين سكر ستيفيا وخفقتهم. ضفت لهم ربع كوب من حليب اللوز، تأكدوا إنه الحليب غير محلى. وحطيت معلقة من زيت جوز الهند العضوي، وهذا النوع اللي استعملته. خلطتهم كتير منيح. بعدين ضفت كوب من طحين اللوز، ممكن تطحنوه بالبيت أو تجيبوه جاهز. وحطيت معلقة كبيرة من الكاكاو المر وظرف من ال baking powder. خلطت كل المكونات مع بعضها. وبصحن سلوفان دهنته بشوية زيت جوز الهند، حطيت جزء من الخليط وحطيت الباقي بقوالب حرارية مشان الميكروويف. هدول اللي عملتهم بالميكروويف وهي اللي عملتها بالقلاية. وزينت بشوكولاتة دي بدون سكر. إذا كنتوا كيتو اختاروا الشوكولا المناسبة لنظامكم وزينوا مثل ما بتحبوا. وبصراحة ما بحكي لكم عن الطعم، طعم كتير طيب. وأهم شي لا تنسوا ال like للفيديو.